روح ماما هي فارية. اليوم مصطفى خويا يبلطك. روح جيب هذا مصطفى تاعك، روح جيبه. تكرم الصباح راه يضرب فيا. شكون؟ ايوا اخبرت تضربه قدك هذا؟ اي تضربه ما يقعدش عندي خاطي يفهمني ولا لا؟ اسمع براس لمه غادي يقول لك حاجة، كان الدنيا وقاعد يديروا كاراتي. اصبر اليوم غير هاك غير هاك غير هاك، اليوم غادي تدور انا هذاك نشوفوها. ما توشي الى انا توشي خاف منك انا. هذه توشي تاع السكاي. مصطفى يضربك سبعة وما دير والو. فرج لي فيه، جيب عليه 6 اشهر، نجيب لك الزوفه، نجيب لك التفاح، نجيب لك دماغ الزوغو. اليوم الا كنت فينا هنايا. الله يسلمك بابا. صاحبي توشي اليوم تحفر على القبر بتاعك هنا اليوم. حميد ارقص ارقص حميد، انا شتا ارقص، انا كنت معكم ابن عمي. هذه هي الرقصة، ارقص كيما على هاكا ارقص يا ربي ارقص هاكا هاكا. صاحبي تعال توشي، هذه توشيته ترجع تربح واحد. هاني ما تفرس تفضل تخليك هذا هذه. صاحبي توشي هضروه توشي، هذه توشيته ضربته الضربة. اما لك يبين لك اليوم غادي يقول لك حاجة في الوجه. ادخلي صاحبي توشي هضروه، هذه توشيته. سكاي مالك سكاي مالك مالك انت محمد، انت راجل كبير راك تربي فيه. يعني عمك انت عمك.